لله، وكان اخر مرة كنت مكرمة فيه، والحمد لله انا فرحانة لانني راجعه هذه السنة بفيلم جديد مع فوزي بن سعيدي اللي هو يوم مشمس، واللي غيكون البث ديالو نهار الاحد غدا ان شاء الله مع 7 العشية. فهذا فرح وفخر بالنسبة لي. فريدة اولا هي صديقه عزيزه وفنانه كبيرة وكاتبه كبيرة وسينمائيه كبيرة ومفخره للسينما المغربية، كنتمنى لها طول العمر والمزيد من العطاء. شي حاجة اللي زوينة بزاف نشوفوا هذه الاجواء، هذا المتنفس للجمهور ديال مدينة مراكش، لهذه المدينة زوينة بزاف، و surtout الفنانة اللي كيتلاقاو اللي رجعوا من بعد عامين ديال التوقف، فشي حاجة اللي زوينة بزاف. كاين فيلم اللي غادي يدوز غدا ان شاء الله jour d'été مع 7 العشية ديال فوزي بن سعيدي، كنتمنى ان الحضور يحضر بزاف ويعجب الناس. كلشي فرحان بعوده المهرجان، الحمد لله الحياة كترجع لمجاريها، وفرحانه بزاف انني عاوتاني هذا العام كاينه هنايا، وان شاء الله نشوفوا افلام زوينين ونحضروا des masterclass زوينين، ودائما تكون الافادة لكل شيء. الحمد لله الناس تفاعلوا بزاف مع المسلسل.